السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد la vidéo خفيفة ظريفه، راح نعت لكم مشترياتي اللي شريتهم من رمضان ان شاء الله، اذا حيانا ربي وربي يوصلنا ليه بخير كامل ويتقبلوا منا يا رب. انا مانيش مالفه يعني نشري هكا حوايج رمضان، يعني spécial رمضان، ويعني شوية سخفت هذه المرة نشري شوية حوايج خاصيني، راح نشاركهم معكم وخليوا لي رايكم. باش نبدا، راح نبدا بهذا الفوانيس. ها ماكي شوفوا البنات، يجيو هكا ثلاثة مع بعضاهم، ودوك نعت لكم كيفاش حطيتهم انا، كيفاش وين حطيتهم. ها هما كي البنات، هذو شريتهم ب100,000، ثلاثة ب100,000. راح نعطيكم الأسعار تاع الحوايج، يعني الحوايج اللي شفيت عليهم. هذو شريتهم ثلاثة ب100,000، كيما راكم تشوفوا يجيو واحد كبير، واحد صغير، واحد متوسط. شريت ثاني هذو اللي خدمت بهم، درت لكم بهم طبق كراتا هكا خدمتو فيه. هذو ها هما كي يصلحوا ال flan، يصلحوا اي حاجة هكا، يداروا في الفريجيدار، يصلحوا ثاني يدخلوا لل four، يطيبوا يدخلوا لل four، يعني تقدروا تطيبوا فيهم. ها هما كي هذو يتباعوا ثلاثة ب30,000، وكاين اللي راهو يبيع فيهم ب25,000. يعني شريت ستة ب60,000. شريت ثاني هذو كي ب10,000 الوحدة، يصلحوا يعني ديروا فيهم بزاف حوايج، مكسرات، يصلحوا ديروا فيهم هكا زيتون، زروديه، هكا حاجة صغيرة. شريت معاهم هذا ثاني، هذو شريتهم مع بعضهم. ها هو كي شوفوا يهبل، ها هو حتى هو، يعني كل واحد وش يبغي يدير، يعني يصلحوا فيه بزاف حوايج. اليوم شريت هذا الكاس، خرجت انا واختي عجبني وما شريتوش ومن بعد رجعت له، هكا تاع نيلون ولا مش نيلون، عاج ولا، المهم ها هو كي البنات. هي هذا شريته ب35,000 وهذو راهم ب5,000. شريت هاد les porte-manger، خي في رمضان نحتاجوهم بزاف. شوفوا شريت زوج منهم هذو، يعني كان ديري حاجة سخونة ولا تحلية وتقفليه، يعني باش يخرج هذاك البخار. شريت زوج، على بالي راح نحتاجهم في رمضان ان شاء الله. البنات خدمت هذه ثاني عند وحده، تبادلت انا وياها، درنا تبادل المنتجات، درتها على اسم الصفحة تاعي، ها هي كي سلمى سويتس. ثاني هنايا درت مع وحده تبادل المنتجات، يعني انا نخدم لها حاجة اللي انا مالفه نخدمها وهي تخدم لي حاجة من خدمتها، ونديرو publicité لبعضانا في les pages تاعنا. شوفوا هذه هذوك البخارات ولا، شوفوا هنايا شغل فيها واحد الحروف هكا، ها هي كي فيها رمضان كريم. ثاني شريت البنات هذه الشمعة، نحطها déco هكا فوق la table ولا. وهذه ثاني درت تبادل مع وحده، دات ليا كاطو وديتها هذا ال vase ومنا تحطوا les accessoires ولا. وشريت ثاني هاد les tables البنات، ها هما كي بالك راكم تشوفوهم يتباعوا. شريت وحده هذه الكبيرة وهذه اللي قل منها، درتها هنايا في ال coin، يهبلوا يعني بزاف باهيين وعمليين. voilà وهذو الفوانيس ها هما كي حطيتهم هنايا، درت هذا شغل coin هكا تاع، درت فيه حوايج رمضان، فيه هذيك البخاره électrique، ودرت هكا ديكور المهم تاع رمضان. ها هو كي. ها هي كي الشمعة البنات، ها هي كي. ونسيت هذا الثاني تاع التاي. شوفوا البنات يهبلوا. ها هذو ما شفيت شريتهم ب50,000 تبالي، 6 ب50,000. هذو هما. ان شاء الله تكون la vidéo خفيفة عليكم وتكون عجبتكم. قولوا لي نتوما ثاني واش شريتوا لرمضان ان شاء الله، قولوا لي واش عجبكم من الحوايج. نخليكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.